اطمن على بدر بنون واطمن اطمن على حسام حسن الكدمه مع حسام في نزول. حسام خد كدمه كده مسمعه في ناحيه الجزء الخارجي من الركبه، ان شاء الرحمن تكون الامور كويسه باذن الله. هنطمن على علي كمان دلوقتي، لان علي حتى يعني احنا كنا غيرنا ثلاث توقيتات في التغييرات، لكن علي كان حاسس بالضمه، يعني هو شاط كوره عنده ضمه اصلا يعني. كلمه اخيره